غادي نتكلم على واحد الخدمة service مركوب.ma اللي غيهنينا من مشاكل السفر، خصوصا ايام العيد. مركوب.ma منصة في الانترنت مختصة في السفر بالكار في المغرب كامل. من التليفون دخل منصة مركوب.ma واختار المدينة اللي انت فيها وفين باغي تمشي، اختار النهار والوقت اللي يناسبك وبعد مرات حتى البلاصة. دابا اختارينا المدينة والنهار ووقت السفر، غادي يبقى لنا الخلاص. حاجة مهمة الكثير منا كيتردد او بحالي ما كيعرفش، منصة مركوب.ma راه هي مامنه، sécurisée، سهلة وواضحة. في منصة مركوب.ma كيمكن لك تخلص ب la carte او لا تمشي مكاتب القرب اللي عندهم شراكة مع مركوب.ma، وهادو هما العلامات ديالهم. خلصتي aller-retour، bravo. دابا دي معاك ال message اللي توصلتي به وسافر وانت مهني. مركوب.ma، قطع الكار من الدار.